الاخوان، تحياتنا لكم. والله الا حنا بحال شي maître nageur هنايا. لا بحال شي maître nageur جالسين هنا وحق الله عاطين الدراري الصغار والعيبات. عز الدراري، احلى طريحه هاد الدراري. قادر اخوان زهيره. هذوك تيضربوا الفراك هذوك. ها هو المخنتر، خنتر. ها هو الشوف. الله يرحم المخنتر اخوتي شخصيا. شخصيا الاخوان. ياسين خوتي كلمة الاخرى ديال هاد المخنشر هذا مالو مسكين. هاد المخنشر هذا ضاربه لاله عايشه البحرية، ما قادش يعوم، تيكمي جوان حدا الماء. صوروا ليه مرا هو تيتكيف حدا الماء. هاي هذيك رجوله. ايا dédicace، تحياتي للمخنشر. الله يكبر خويا الرجولة بالصحة والراحة. العاس خويا، العاس العاس. شي كلمة للجمهور. الله يحفظك. اللي كمل الفيديو قلنا بصحتكم. Non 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 non، الجالية الجالية، non الجالية حبيبي المخنشره، تحياتي لك، الله يكبر بك. شي كلمة الاخرى السياسية. بالعكس خويا راه العالمية خويا، راه غتبان في اليوتيوب. Mon frère, frérot, frérot, moi nationalité française وسكنت وكبرت في سيدي موسى. Ça fait longtemps 4 années en France. والله الا الطريحه هادي، ها والله اخويا ما كرهت. لكن حنا عايشين في فرنسا 4 سنين ما جلست هاد الجلسات، وراك عارف حنا ولاد البلاد فين ما مشينا هاد المنطقة هي بلاصتنا. العز خويا، العز خويا، العز. تحياتي لك. هذا هو المخنشر ود حديدان حكموا الرضا. سي شبان. تحياتي خوتي. هذا ما عمروش هو هذا القط. ملي جيت من فرنسا ما ريحتش بحال الطريحه هادي نقابل الحماق. عليكم خوتي المغاربة داخل ارض الوطن، خارج ارض الوطن، بلا شك نتوما ما عرفتونيش فين هنا. هذا اكبر كورنيش الدراري كاين في شمال افريقيا، شاد من سلا المدينة حتى القنيطره الدراري. دابا جيت نوريكم واحد الوجهة سياحية الدراري، نتمنى من الله يعجبكم vlog. خليكم مع هاد المناظر. كما شفتوا الخوت، كما تشوفوا الخوت، هذه هي بلاصة ديال السيرك سيدي موسى. هذه مدرسه وطنية الدراري، فهمتيني؟ السيرك. الله يحفظك خويا. بلاصة ديال السيرك الدراري، شي حاجة الهربه. تشوفوا الدراري السيرك درت شي سيرك قديم. ترينو فيه الدراري دابا. هاد البلاصة هادي كاملة تيترينو فيها. خوتي هاد الصورة دار عنده الاف ديال السنين، تيطلع على البحر من الجامل. دابا نوريكم منين تيطلع، ندورو من اللي ندخلو. هانتوما تتشوفوا كاينه مدرسه هنا ديال العومان الدراري، كاينه مدرسه ديال ال natation كما تتشوفوا معنا. هانتوما كما تتشوفوا معنا هاد الصورة دار عنده الاف ديال السنين، الاف ديال السنين. هانتوما تتشوفوا الناس باقا تدخل بلاصة المعريض. نتمناو من هنا يديروا الترميم. ضروري كل عام اخويا زكريا. دابا هو هنا جا مع البحر، هذه معلمه تاريخية تيرموها، غا دابا هي تتشاكك لها تكلات. الجمهور بالله خصها شوية الترميم. شي نداء اخوتي رمونا هاد البلاصة هادي. تحياتي للناس مسؤولين، تحياتي للناس مسؤولين. السيرك خوتي هذا هنايا سميتو شمس، ها هي école natation de cirque. شي الدراري يا دار الاخوان، ها المدخل ديالو، المدخل هنا فين المدخل ديالو فين تيترينيو الناس وكذا. هنا الدراري كاين المعرض من العام للعام تيديروا المعرض. ان شاء الله الدراري غنحضروا لكم هذا المعرض هذا، وحده واحد الواجهة بحرية جميلة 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 جدا. هانتوما تتشوفوا هنا كاين قهاوي كدا هادي كما تتشوفوا معنا المدخل ديالو. راه السيرك كبير، سير كبير هذا الدراري تبارك الله وسلام. يعني الا مشينا دخلتي ليه من الداخل فيه جميع انواع ديال من جنب من جنب ديال الله الا من جنب كما تتشوفوا معنا الاخوان. كاينه واحد الواجهة بحرية واعره. نخليكم الدراري تندخلوا للواجهة البحريه. تشوفوا معنا الاخوان، باش تشوفوا معنا الاخوان الدورة ديالو هي دايرة كبيره. وراه بداو تيرموه، بدا الترميم كما تشوفوا معنا، ومع عائلات هابطين يعوموا. هذا احسن view غتشوفوه الدراري كاين عندنا هنا في سلا. شي حاجة الهربه الاخوان، شي حاجة الهربه الاخوان، احسن view هذا. تحياتي السيرك. لكم الاخوان، هذا ال vlog هذا غير للاعجاب ديالكم. احسن view تبارك الله، وهذا راه اكبر سيرك كاين في سيدي موسى، راه معروف، تيترينو فيه الدراري، داكشي ديال الجيمباز معروف، هذا معروف في مدينة سلا. ولكن هاد البلاصة اللي غنهبطوا ليها اليوم راه باقي ما عمرنا دوزناها في الفيديوهات، باقي ما عمرنا صورنا لكم هاد البلاصة هادي. هذا بحر جا بحفره. هذا شاطئ. جا بحفره. جا غارق للشوف. يعجبكم الدراري. المهم غتقولوا نتوما ماشي حنا ماشي في مدينة سلا، غتقولوا هذا في المكسيك ولا الله اعلم لما تقولوا في البرازيل. تحياتي لكم، خليكم مع الفيديو. غنمشيو هذه الواجهه، الطريق ديالو الدراري كما تشوفوا البحر واعر اليوم. عرفتي دابا شحال الساعة الدراري؟ اقسم بالله الا ما 6 ديال العشيه. انا وزكريا تنعومو حتى 6 ديال العشيه، 7 عاد تيحلى لينا نعومو. دابا نهبطوا الهبطه من لهيه ولا نهبطوا من هنايا؟ نمشيو نهبطوا من لهيه، من الاحسن نمشيو نهبطوا من لهيه. كما تشوفوا الدراري هاي الواجهه، واجهه مقوده الدراري. ناضي شحال الماء كيدير. الماء مطلع. لا ماريا ناضي. تشوفوا الدراري هانتوما. لا يا الماريا ناضي. مازال هابطة تشوف. ولا مطلع؟ لا، مهبطه مكرطه. ماشي مكرطه بزاف. ماشي بزاف ولكن غتبدا تكرط. لا، مكرطه شي مكرطه بزايد كاع نقول لك شي. ها انتم الاخوان. ديالكم الله يعجبهم. كما تشوفوا الاخوان ها انتم هربه، كاينين العيالات من هنا. تشوفوا الاخوان وجهه بحرية زوينه، كاين فين تريح وفين تلعيبات. بحال تقولوا في البرازيل. على البرازيل البرازيل والله. ولا خليكم كولومبيا. الدراري تنهبطوا حنا معاكم. كما تشوفوا معنا الاخوان احسن منظر غتشوفوا معنا الاخوان. البلاصة اللي كنا ريحنا فيها. البلاصة اللي تنريحوا فيها الطاجين راهي لهي الاخوان. فين واقفين دوك الدراري؟ فين واقفين دوك الدراري؟ هنايا ها هو خويا زكريا. يبان لكم عاوتاني واجهه اخرى خوتي، هذا هو احسن شاطئ كاين في سيدي احسن موسى. شاطئ اخوتي كما تشوفوا هذا معنا. راه محسوب على دار القرع. نتمنى هذا ال vlog هذا يعجبكم الاخوان، اللي شاف هذا الفيديو ما تبخلوش في commentaire. like و commentaire الدراري، وتحياتنا لكم الخوت. وبارطاجيو، راه قريب لهم الغوير الاخر في الطالع الدراري. راه. اليوم الناس جالسين مع وليداتهم. الناس مع وليداتهم. وليدات ديالهم. وليدات الناس الناس. les enfants اخوان تيلعبوا. تيعوموا. ولكن هذا راه من اخطر الشواطئ راه. اخطر شواطئ الدراري. راه ماشي بالكم ساهل والله الا تيجرب الراس. اخطر الشواطئ. دابا تيهبط الخوت. تحياتنا لكم الخوت وشكرا بزاف الخوت. واجهه واعره، احسن طريحه الدراري هادي، تقابل مع الماء وهادي، والله الا قلبك تيخوى وكذا. تحياتي لكم الخوت وشكرا. وبغيت ندوز واحد الرسالة تاع اعتذار من حبي زهيره، كنعتذر منك ترمت ولادي، راه عندي معاك ولد ومشاركين في الدم. تتمنى من الله سمحي لي يا حبيبه ديالي، والعديان غيتفقسوا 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 خاطرك الفيديوهات. انتم خونا ياسين هنا، خونا ياسين تحياتي لك على الاعتذار ديالك، وتنشكروا الاخت زاهره، وراه انت اختنا اختي زاهره واحد فيهم. غتفقسوا وغتبقاو مفقوسين، وانا عارفكم دابا غتفقسوا، وعارفكم غيدخلكم اكتئاب وغيدخلكم مرض التوحد. يا سلام يا سلام. الخط كامل اللي خرجوا غيعاود يرجع. شو البحر فين جا الخوت؟ البحر جا هابط، عمركم شفتوها، ولكن راه منظر رائع، منظر يا سلام. معنا خونا ياسين. تحياتي لكم، ما تزابطيوش، خليكم معنا. اخوان كما تشوفوا معانا احلى vlog في احسن منطقه. والله الا هاد المنطقة ما كرهتش نضرب شي عومه الدراري، ولكن ماشي دابا، لان البحر كما تشوفوا اخوتي راه كامل مكرط، كامل مكرط. دابا الا بغيت نعوم خصني نتلاح من هنايا، من هنايا خصني نتلاح من هنايا ونمشي ديك الحجرة راه هي، ونتلاح من ديك الحجرة ونعوم لهيه. يعني هاد الدراري ما معنى ما والو. يعني كون كانت معمره هاد البلاصة هادي كما تشوفوا، كون كانت معمره كاملة راه غنعوموا. انتم شوفوا واحد الواجهة سياحية الدراري، وراه هادي كاملة غادا بحوره، راه كامل غادا من سلا المدينة حتى كاملة بحوره. وتنوعدوكم اننا غنصوروا لكم شبر بشبر وغنعوموا بشبر بشبر. وعقلوا على هاد البلاصة هادي اللي ما عمناش منها، غتكون منا واحد العومه تاريخية بحال هذاك الدري راه هو. ها انتم شوفوا الاخوان، ها هو جا من لهيه، ها هو غيطلع، ها هو غيتلاح، ها هو عيا عيا. شوف والله الا عيا بالله، راه الاخر من لهيه. يعني الدراري كاين ال courant بزاف وكذا. تحياتنا لكم الخوت، انتم تشوفوا معنا وما تيعوموا الناس والعائلات. انتم شوفوا الاخوان، شوفوا الاخوان الناس اللي من الفوق، الناس تتمنظر من الفوق، راهم هاد الدروج منين تيطلعوا عباد الله، راه واحد جوج سكايريه جالسين ليه. انتم الخوت، نتمنى انه ال vlog يعجبكم، يكون vlog زويون. انا وزكريا تيبان لي راه غنجبدو بوزروك اليوم من لهيه. راه تشوفوا ديك البلاصة راهي تتنغل بالحوت، راهي تتنغل بالحوت. شو بلاش بلاش، شوفوا الحوت، شوفوا الماء كيش يدير، راه الحوت هذاك الدراري. مرحبا. نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم ال vlog، ونتمنى من الله كاع اللي كمل معنا الفيديو حتى الاخر يخلينا لنا commentaire فيه بالصحة والراحة باش نعرفوا راه كمل الفيديو حتى الاخر ونجاوبوه. اللي كمل معنا الفيديو حتى الاخر كتب لنا في التعليق بالصحة والراحة. وتحياتي للجميع خويا زكريا. واللي ما مابونيش تابوناو الاخوان، فعلوا الجرس باش تواصلوا معنا بكل جديد. تحياتي لكم، تنموتوا عليكم، وتحياتي للجاليه المغربية. وانتم تتسالونا عومه هنايا ملي يكون نطلع البحر. قرب عني، قرب حبيبي، قرب، زيد زيد حبيبي زيد. كان حبيبي كان ما عندنا ما نديرو به. اسمع، تحية للجاليه المغربية بدون استثناء. ما حاليا. اخوان كما تشوفوا البحر هو راه كرط كرط بزاف كاع. هانتوما الاخوان، يا سلام، حنا مريحين، عرفتي شنو مريحين في الاعالي، الا مريحين في الاعالي. يا زكريا شدي، سير اخاي زكريا. كاين اخاي زكريا، زكريا جاي ترين، كاين اخاي زكريا. طيب. هذاك ابقى متبع الفرشيه، راه تيجي courant، جر الفرشيه شوية هنا، اشقى غادا بك الفرشيه، فهمني، جر الفرشيه شوية هنا بلا ما يخدمنا شي واحد، جر الفرشيه شوية هنا. ولا الدراري ضروري الدراري، حيت راكم عارفين الا كان اخي زكريا ال courant تيجر لهاد الشيء وما غاديين مع فرشيه ودراري صغار. راهم بنادم عرفتي فين. شوفوا راه عنده الصح. دابا ديك الفرشيه واحد خطوات فوندو تما كاين فوندو. كيفاش شنو تتنصح؟ تنصح عباد الله دائما تبغيو تعوموا خوتي، عوموا contre ال courant. بحال دابا تيهبط، ها هو شو الدري هو غادي ناعس على كرشو زكريا. غنتوريهم اخي زكريا الدري ناعس على كرشو كي غادي به. راه ال courant تيجر 8 متر في الثانية الا كان مجهد، من 5 متر ل 8 متر، 5 متر الا كان ال courant ما مجهدش بزاف غيجرك 1 متر و 2 متر. الا كان ال courant مجهد تيوصل من 5 متر حتى 8 متر الدراري، يعني تقدر تلاح ال courant يجرك في ظرف ثانية 8 متر. هنا خوتي تنودعوكم، تنقول لكم اللي شاف هذا الفيديو السياسي خوتي بزاف ديال الناس ما مشاركينش معنا في القناة، نتمنى من الله تشاركوا معنا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. باقي بحوره جايين، باقي بحوره جايين. ونوصل معنا النهاية ديال الفيديو، يكتب لينا بالصحة والراحة نعرفوه كمل ال vlog. اخوان شوفوا السلاويين باش يمتازوا بهاد الجلسات، وليداتو تيعومو قدامو، هو جالس ليا انايا مختار ليا مع راسو، ولكن لقى البحر مكرط، راه كون لقى البحر مطلع هو المخنشر والله ما يطلع برا. ياسين دور عندي المخنشر، المخنشر، المخنشر تما جدان هذاك اخويا. الدراري هذا راه احمق عايش هنايا مسكين. ان شاء الله عرفنا واش شيعوم، ما عرفنا واش شيعوم ولا شي قلب على عايشه، ولا شي الدراري نوري لك، ما عرفنا واش شيعوم ولا شي قلب على عايشه، راه ولا شي نوري لكم. شوفوا كيش يدير، شوفوا كيش يدير، هذا راه تيسرق، هذا راه يغتصب شي واحد ولا يغتصب شي وحده. شوف ها هو غيجبد البريكه من جيبو ولا ما عرفتش غيجبدها. حتى الحمق تيعيش في البحر. وريهم السفاد ومريوت. او واحد الجوج نوريهم لكم دابا، راهم شوف هما جالسين فراكه فراكه وخونا عايشين الحياة السعيدة تما. شي هاد البحر هذا فين ما قلبتي تلقى شي جوج، تلقى راه واحد الغارة خاي زكريا فين تيباتوا الرجال، راه عرفت اللي تخليه طوبو، هذاك هو الغار اللي تخليه الطومبو، هو الغار اللي تخليه الطومبو. هنا فين تينعس امين طومبو الدراري. دور عندي، دور عندي، دور عندي. تحياتي لكم اخوتي، راهم الدراري تيبانوا لكم. نقدم لكم اخوتي، تلاقينا مع شخصية قوية في المغرب، الممثل اللي مثل مع حديدان اللي هو المخنشر شخصيا، راه هو داير بحال فين هو قاش يبان لينا، ما عرفت دخل الغار ولا ما فين هو. وي ماشي والله ما عرفت فين هو اخوتي بالرب، فين هو اخويا، فين هو زكريا؟ زكريا براسو تيقلب عليه. الله يرزينا اخوتي، قدرت نشوفك. راه راه باغي يعوم، بلاش نشوفو شنو غيدير. راه مشى قاس الماء بجوان وقاس الماء، راه تيقيس الماء. شو حال اللي ما تيعرفش. هو المخنشر اللي مثل مع فيلم حديدان. رمانه وبرطه. حديدان يا حديدان، ولا هو اللي مثل مع حديدان المخنشر. dédicace كان المخنشر من مدينة سالة، راه هو خوتي، راه هو المخنشر. صافي راه.